السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في la chaîne تاعي. اليوم راح ندير لكم cosmétique تاع العروسات تاع le corps، كاع واش تسحق le corps تاعها. جبت لكم منتجات انا سيتهم وعجبوني، donc ما تنساوش قبل ما نبداو تشتركوا في القناة، تفعلوا الجرس وحطوا like عجبكم الفيديو. نبداو مع الحاجات les plus essentielles ومن بعد نروحوا للحاجات الزايدين. الحاجة المهمة كامل اللي تديها ال corps تاعك هي les gels douche. Les gels douche كاين هدايا تاع Cottage's، هذا بالكراميل، كاين شحال من واحد. هادو هايلين، ريحتهم هايلة، يعني تحبي تاكليهم. هادو كاين format صغير وكاين الكبير. Voilà هادو هما. كاين هادو ما تاع Yves Rocher صغار، هادو يديروا 55,000، كاينين في بازار تاع بجراح اسمو حمزة. هادو ما voilà. كاين تانيك تاع تشينا بنين هايل، يريح هايل، يريح تشينا تاع الصح. Voilà هادو ما ويدغاتيو bien يعني. كاين هادو ما تاع Victoria's Secret، هادو انا هادو شريتهم كامل la gamme complète. يصلح تاني هذا، ريحته مليحة. Voilà هذا هو. وإلا حرتي شحال تدي معاك، تدي معاك على الاقل زوج تبدلي بهم الريحة، وإلا كان عندك دراهم كتر زيدي كتر. تاع Yves Rocher يريح ريحه البحر، هدايا هايل. Voilà هكذا جاي. هذا شي توقع 120. كاين هادو ما crèmes douche، هادو ما يجو تقال كتر ويدغاتيو كتر. Voilà هادو هما، تلقاي ال corps تاعك lisse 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 بزاف، يعني خير من gel douche، la crème خير، mais كل واحد وخدمتو. Généralement هادو ما ريحتهم شوية ماشي كيما gel douche، ريحتهم ملاح. كاين تانيك les gels douche تاع فينوس هايلين، الريحة تاعهم هايلة. Bon كي تكملي les gels douche تشريهم، الحاجة الثانية essentielle هي باش t'épiler la cire ولا ال rasoir ولا les crèmes ولا اي حاجة من موافات تنحي بها les poils تاوعك. انا عندي هذايا ال kit complet تاع براون. راح نشوفوا غير نكمل السلسلة تاع العروس ان شاء الله ندير لكم عليه revue. هذا اللي sauvé لي حياتي، هذا كيما راكم تشوفوا فيه براون، هذا épile-set. صح غالي شوية، انا شريته عندي بزاف، شريته عندي يقول 4 سنين هكاك. مازال يخدم كيما شريته، وشريته 1,800,000 واقيل ولا مليون، شفتو عنده عام في اغديس 1,600,000، باك تصيبوه رخيص. بصح كي نقول لكم كيما في الابط كي t'épiler ب 5 secondes 10 secondes، بالثواني، باك شفت بالثواني، 2 دقائق، ما تخسيش كاع وقتك. Voilà هادو ما نحكي لكم عليهم ان شاء الله مور ما نكمل السلسلة هذه ان شاء الله. Donc ما تنساوش تعبزوا على notifications باش يوصلوكم. مور ما تكملي هذيك عندك bien sûr les bandes، ما تنسيهمش، ودي حاجة مليحة de préférence Always ولا باش ما تبهدليش مع راجلك الايامات الاولين، في شهورك الاولين plutôt. عندك مور هادوما ثاني حاجة essentielle واحدة اخرى هي منظف الاماكن الحساسة. هادوما انا هذا شريتو غير 30 mille ولا 35 mille. هذا ثاني حاجة مهمة تشريها في جهازك، تغسلي به دائما. Voilà هذا هو. حاجة مهمة واحدة اخرى اللي هي déodorant. Déodorant انا ننصحك ب Rexona. شوفي كاع les déodorants اللي سيتهم مازال ما صبت حاجة خير من Rexona، vraiment صح تشد 48 heures ولا اكثر في الصيف، وكي تخرجي يعني تشد لك très très bien، surtout هاد ال verte هذه منعشه منعشه هايلة تهبل. Voilà كاين تاني Dove. Dove تاني، شوفوا Dove و Nivea تاني يشدوا، بصح ما فيهمش بارفان شباب، نسمى ماشي منعشين. وتاني كان نحبش هذوك les déodorants اللي فيهم بارفان، اللي يجوا مع les parfums ولا، parce que ما يشدوش كامل، ما يقعدوش كاع في ال corps. عندك حاجة مهمة واحدة اخرى اللي هي هاد هالازون ولا حلزون كلش كشايط، هذا معطر للفم، هذا تاني بزاف تسحقيه ايامات الاولين، donc ما تنساش تشريه. Déodorant تقدري تشري هذاك، تقدري تشري stick، كاين هذا تاع Yves Rocher تاني مليح، stick يجي هكذا، هكذا. عندك حاجة واحدة اخرى مور ما تكملي هادوما، حاجة واحدة اخرى essentielle اللي هي مرطب للجسم. Donc مرطب للجسم اما تدي. نيفيا، هذه هكايا شريتها 55,000. ترطبي بها واش تحبي، تحبي وجهك، تحبي يديك، تحبي الرجلين حاشاك، تحبي الركبة، يعني ترطبي بها، تصلح هذه تصوفيك. وتانيك عندك les laits corporels هادوما كيما هدايا تاع فيكتوريا بيكام، هادي واسمو Intimately Beckham. انا شفتو مع هاد المعجزة هدايا بزاف هايل. façon هذا نحكي لكم عليه في الفيديو تاع les parfums. هاد le lait تاني يريح يدغاتي ويرطب وزيد يريح بالريحه تهبل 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 هايلة. voilà هذا ننصحك به. عندي تاني هاد le lait corporel تاع فيكتوريا سيكريت، هذيك قلت لكم la gamme complète، تاني ريحتها مليحة وترطب bien. voilà وكاين هاد les trucs الصغار هادوما تاع ايف روشي بشحال من ريحه، هدايا fraise. voilà هكذا حليب مرطب. مور ما تكملي هادوما كاينين حاجات زايدين تقدري تديهم تقدري ما تديهمش، كيما خام تاع les mains، هادي كريم تاع اليد ترطبي به يدك، سيتافيل معروفة في الترطيب، هايلة هايلة هايلة، روعه هذه surtout مور ما تغسلي الماعن دير ال ménage روعه. كما قلت لكم نستخدم تاني سيتافيل هذه للرجلين حاشاكم. وكاين هذه تاني، كاين اللي يخدموا بالتالك، انا حبيت نوريكم باش ما تنساوهش برك، mais انا ما نخدمش به ما نكذبش عليكم. Voilà باش نحي العرق، وكاين بزاف حاجات يديروهم بالتالك من المناطق الحساسة. عندك تاني هذا زيادة تحبي ديه تحبي ما ديهش، تاع جل تاع الالوي فيرا، دوكا راهو يتباع، انا ما شريتوش من هنايا، هبلت باش نحوس عليه هذوك الايامات ما لقيتوش، شريتو من الانجليز. دوكا يتباع عند بياج في افريك بازار بالخادم. هذا تخدمي به شحال من recette، شوفي للوجه للشعر للحريق للضربات تاع الشمس، هادوك روعه هايل ما عندي ما نحكي. ما تنسايش تانيك ال coupe-ongles تسحقيه bien sûr، نحي به تفارتيك، ولا تقدري تدي ديك عده الاظافر complet باش تخدمي bien تفارتيك. Voilà هادو هما normalement ان شاء الله رانا كملنا. Voilà كان هذا هو الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم واستفدتوا منه. حطوا like الا عجبكم وتهلاو في روحكم، تلاقاو مرة جاية ان شاء الله.